ازاي تعمل صيانة سريعة او فورية بدون استخدام عدة يدوية ولا استخدام كمبيوتر؟ كل ده من خلال البرامج الموجودة بالطبعة، والطرق دي في 3 طبعات في كانون بيكسيما، وهي الجي 3420 والجي 2420 والجي 3460. لو يهمك الموضوع تابعني بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اخواني، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناة كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده ازاي تعمل صيانة وانت في بيتك او في اي مكان في طوابع كانون بيكسيما جي 3420 وجي 3460 وجي 2420 بدون استخدام عدة يدوية ولا استخدام كمبيوتر. كل ده عن طريق استخدام برامج الطبعة. واول حاجة هنعملها هنروح لشاشة الطبعة ونختار الزرار دوت. الزرار ده شكله زرادية ومع مفك ضغطة واحدة، ثم هنختار من هنا مينتيننس اللي هي صيانة اهيت، ثم اوكي. ودي قائمة اسمها قائمة الصيانة او قائمة المينتيننس، دي مكونه من 10 اوضاع للصيانه. تقدر تصين الطبعه بتاعتك بدون استخدام عده يدويه ولا استخدام كمبيوتر عن طريق ال10 اوضاع دول. طب افرض الاوضاع ديت ما نجحتش معايا، يبقى في الحاله ديت ان الطبعه هتحتاج الى ورشه صيانه. واول حاجه هتبقى قدامنا النظره تشيك، زي ما انتم شايفين دي نظره تشيك. لمجرد ان تضغط على نظره تشيك دي اوكي، فهي هتطبع لك ورقه فيها عدد الطبعه من اول ما اشتريتها لحد دلوقتي، وغير انها هتطبع معاها جوده الصوره. زي ما انتم شايفين ده نظره تشيك، ده جودة الطباعة عاملة ازاي. الاصفر كويس، الاحمر كويس، الازرق كويس، والاسود كويس. وده بيكون عدد الطبعة من اول ما اشتريتها لحد دلوقتي، وده لو انت ضغطت على النوزل تشيك. اما تاني وضع للصيانة معانا فهو الكليننج، والكليننج ده بيعمل تنظيف لرأس الطبعة، بس التنظيف خفيف. طب ازاي؟ لمجرد ان تضغط على اوكي هنا بيعمل كليننج. مده العمليه دي ما يقارب الدقيقه، وممكن كمان اقل من دقيقه. زي ما انتم شايفين دلوقتي الكليننج خلص معانا. اما بقى تالت خيار معانا فهو الديب كليننج، وهو التنظيف المكثف لرؤوس الطبعه. بمجرد ان تضغط اوكي العمليه دي هتقعد لها اقل من 3 دقائق، وبتسحب كميه حبر واحد من 100، يعني مش بتسحب زي الانك فلاش كده مثلا 15% ولا 20%. وبكده خلصنا خطوه الديب كليننج. اما رابع اختيار معانا فهو ايد اليجمنت، وهو بيعمل محاذاه لراس الطبعه فقط، على ما اتوقع ملوش اهميه في الصيانه. وخامس اختيار معانا اللي هو برنت اليجن فالو، وهي بتطبع لك زي تيست صغير كده وتحطه في السكانر عشان تعمل محاذاه لجوده الطباعه فقط، بس دي مش مهمه قوي على ما اتوقع ومش هتستخدمها خالص. اما سادس وضع معانا الرول كليننج، وهي بتعمل تنظيف سريع لجميع البقر اللي بيمر بيه الورق. تعمل تنظيف لاي بقر متوسخ في الطبعه عن طريق انك بتحط 3 اوراق هنا في مكان سحب الورق، وبتضغط على اوكي، تسحب 3 ورقات ورا بعض، وبتعمل تنظيف سريع لجميع البقر اللي موجود في الطبعه. دي كده خلصنا الرول كليننج. اما سابع اختيار معانا وهو البوتوم بلاد كليننج، وده بيعمل تنظيف مكثف لجميع البقر اللي موجود في الطبعه. طب ازاي؟ اول ما تضغط على اوكي كده تسحب ورقه واحده بس، وبتعمل كده بتنظف جميع البقر اللي موجود في الطبعه. بنختار البوتوم بلاد كليننج دوت في حاله ان الورق بيطلع فيه خطوط بطول الورقه لونها اسود، او عامله لك مشكله في خطوط بالطول الورقه. اما تامن اختيار معانا فهو الانك فلاش، والانك فلاش دوت بتستخدمه في حاله واحده، ان لو الخراطيم اللي موجوده بداخل الطبعه ما فيهاش حبر او مش بيمشي فيها الحبر. طب ازاي؟ تعالوا كده نفتح الطبعه مع بعض اهيت. زي ما انتم شايفين الخراطيم ما فيهاش حبر اهيت. طب وبعدين في الحاله دي انت هتستخدم خاصيه الانك فلاش. طب ازاي؟ هتضغط على اوكي، هيقول لك اول كولرز، هتقول له اوكي تمام. بعد كده هتضغط على اوكي، ونيجي هنا نختار يس، ثم نضغط على اوكي. بيقول لك انتظر، العمليه دي هتقعد 6 دقايق. تعال كده نشوف الخراطيم. زي ما انت شايف انك فلاش، زي ما انت شايف زي ما انتم شايفين الخراطيم بدأت تكتمل خلاص بالحبر. وانا انصحك انك تعمل العمليه دي مره واحده فقط، كل وقت كبير جدا، يعني مش كل شهر، يعني
يعني مش في الشهر تعملها 4-5 مرات، عشان هتعمل لك مشكلتين. اول مشكله انك هتخلص الحبر بسرعه جدا جدا من غير ما تستفاد منهم. تاني حاجه هتدخلك على عطل اسمه 5B00، وده بتحتاج تصفير للطبعه. وزي ما انتم شايفين عمليه الانك فلاش انتهت. طب عايزين نتاكد من الخراطيم اللي بداخل الطبعه ماشيه فيها الحبر ولا لا. تعالوا نشوف مع بعض. زي ما انتم شايفين الحبر كله توصل في الخراطيم، وبكده مرحله الانك فلاش نجحت معانا، وبكده تقدر تطبع الورق بكل سهوله من غير ما يحصل فيه مشاكل. اما التاسع اختيار معانا اللي هو ستارت ريبليسمنت، وده بتعمله في حاله واحده بس، لو انت عايز تغير راس الطبعه او راسي الطبعه، عن طريق انك تتبع خطوات مهمه جدا هنوريها لكم دلوقتي. اول ما تاخد اوكي كده هيقول لك بليز ويت مومنت، وبعد كده يقول لك اوبن ذا كفر، افتح الكفر. تمام، بعد كده هنفتح الكفر عادي جدا. تمام، وبعد كده بتخش بنروح هنا عند ديت اهي دي، وبنجيبها كده، ومجرد ما نجيبها كده هنلاقي راس الطبعه اتحركت. اول ما تجيب دي هنا كده راس الطبعه اتحركت، تقول لك ان هي جاهزه انك تغير رؤوس الطبعه. ودي الطريقه الوحيده اللي تقدر تغير بيها راس الطبعه في الطرق السليمه. يعني اهيت ده راس الطبعه البلاك وده الكلر. تمام، بتغير اللي انت عايزه خلاص، وبتقفل دي، ثم بتقفل هنا، ثم بتقفل هنا، وبترجع دي في مكانها تاني. لازم دي اهم حاجه. او بمجرد انك تضغط على ستارت بليس ريبليسمنت لازم تجيب دي هنا كده، عشان اول ما تجيبها كده راس الطابعه دي هيتحرك. وبعد كده بعد ما نخلص بترجعها تاني، وبعد كده بتقفل الباب. وبكده خلصنا 9 اختيار معانا اللي هو ستارت ريبليسمنت، ان انت ازاي تغير راس الطبعه. اما الوضع العاشر معانا وده يعتبر اخر وضع، ترانسبورت مود، دوت هتعمله في حاله انك عايز تنقل الطبعه من مكان لمكان. بتعمل ايه؟ تضغط اوكي عادي جدا، ثم بتختار يس، وبعدين هيقول لك افتح باب الطبعه. بس الاول لازم يطلب منك انك تفتح باب الطبعه. اهو دلوقتي بيقول لك اوبن ذا كفر. هتعمل ايه؟ نفتح دي هنا كده. تمام، ودي بردك زي ما احنا عارفين دي هنجيبها كده، وبعد كده تقفل الباب اهو، سويتش ترانسبورت مود، والطبعه هتتطفى لوحدها. وتقدر دلوقتي تنقل الطبعه من مكان لمكان اللي انت عايزه من غير ما يحصل لها اي مشكله. طب دلوقتي انا نقلتها من مكان لمكان تاني، عايز اشغلها، هتعمل ايه؟ هتفتح الاول باب الطبعه هنا، تمام، وترجع دي مكانها، ان دي لو ما رجعتش مكانها هتعمل لك مشاكل جامده في الطبعه. ونقفل الباب بتاعنا، تمام، ونشغل الطبعه عادي جدا، حتى الطبعه ما تسخنش، اشتغل على طول. وبكده خلصنا موضوع الصيانه والملحوظات المهمه، وان شاء الله تكونوا استفدتم من حلقه النهارده. اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طبعات كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.